السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناس كتير مننا بيحصل لها عملية تسريب في دورة التبريد، فأحيانا بيكون التسريب من طبب المياه في العربية، أحيانا بيكون التسريب من الخراطيم الموجودة في دورة التبريد، وأحيانا بيكون التسريب من الريداتير، سواء الريداتير نفسه من المعدن بتاعه بيتخرم، أو سواء العلب الجانبية سواء بالطول أو العلب بالعرض بيحصل لها حالة من حالات إن الجوان اللي بيكون موجود بيهرب المية. في بعض الفيديوهات منتشرة على الإنترنت إن في ناس بتجيب جهاز أو بتجيب زرجينة معينة وبتفك الريش الموجودة على الريداتير عشان يقدر يفك العلبة بتاعت الريداتير ويبدأ يغير جوان البلاستيك أو يحط سيليكون ويبدأ بعد كده يقفل. طبعا الموضوع ده بيكون مرهق، وفي بعض الأحيان في ناس بتيجي تفك الريش الخاصة بالعلب بتاعت الخاصة بالريداتير، الريش دي ساعات بتتقطم، ولو الريش دي اتقطمت خلاص الريداتير كده شكرا، خلاص كده بتضطر انك تغير ريداتير كامل. طيب انا في الفيديو ده هقدم لكم ايه الجديد؟ انا في الفيديو ده بدل ما هخليك تفك الريش وتدخل نفسك في مشكله ان ممكن عندك الريش دي تتقطم، الريش اللي هي بتكون مطبقه او متنيه على العلبه البلاستيك ممكن دي تتطبق منك او تتقطم، وده لو اتقطمت ريشه او ريشتين منك خلاص كده الريداتير كده كده هيسرب معاك وهتضطر تغيره. طب ليه انا الحم الريداتير وافك العلبه وانا في ايدي ان الحم الريداتير على وضعه وبلحام اكتر ما اقول لكم قبل كده ان اللحام ده فعلا جبار؟ وانا كنت عملت فيديو قبل كده الموضوع لحام الشكمان بالماده دي، الماده دي اسمها ايبو بوند او العجينه السحريه. عشان ما تقلش عليكم في الشرح خلونا نتابع الفيديو وبعد الفيديو نتقابل نكمل الشرح باذن الله. زي ما حضراتكم شايفين في تسريب تحت العربيه، التسريب جاي من العلبه ناحيه اليمين زي ما انتم شايفين. طبعا هبدأ أحل المراوح أول شيء، وبعد كده أصفي دورة المية. كن حذر وانت بتشتغل طبعا. طبعا انا فكيت طبة المية زي ما انتم شايفين، وبفتح غطا القربة واحدة واحدة عشان المية ما تخرجش بعيد او تطلع بره المكان اللي انا محدده لها. طبعا وهصبر لغاية ما المية هتقف خالص او هحس ان انا خلاص كده المية خلصت من الريداتير. طبعا انا اوضحت قبل كده ان المية كده لغاية دلوقتي يعتبر اللي نزل نص المية بس نزلت من دورة التبريد. عشان انزل كل الماء من دورة التبريد هقفل غطا القربة زي ما انتم شايفين، وصبعي هقفل مكان الخرطوم اللي طالع من البوابة، وهتبدأ انفخ زي ما انتم شايفين. شايفين كمية المية نازلة قد ايه؟ انا عايزكم بقى تتابعوا كمية المية دي كلها كانت موجودة في العربية. بعد ما اخلص برجع الخرطوم مكانه تاني، وبعد كده بفك الخرطوم اللي جاي من الشجرة، وبعد كده بفك خرطوم الكوعة والخرطوم الواصل بالريداتير اللي اعلى الريداتير المتصل بالقربة افكه، وبعد كده ابدأ افك المسامير اللي مثبتة الريداتير، ويكون عندك حذر اثناء خروج الريداتير. طبعا لازم امسح كويس جدا وتنضف الريداتير، يعني تحاول تغسل الريداتير مرة واثنين وثلاثة بالمية، وبعد كده تحاول تنشفه كويس جدا. لازم ما يكونش فيه اثار للمية قبل ما تشتغل، يكون المكان جاف تماما. طبعا انا بجيب فرشة بلاستيك او فرشة سلك مش هتفرق، بس يكون السلك بتاعها كويس، ما يكونش السلك بتاعها خشن عشان ما يجرحش. طبعا مكان التسريب زي ما انتم شايفين لازم انضف كويس واصنفر كويس المكان ده ويكون جاف تماما. انا هنا ببين ان طبعا لو انا فكيت الريش اللي موجودة او المقفلة على العلبة البلاستيك ممكن تتقطم. طيب انا هحاول استخدم المادة اللي انا قلت لكم عليها اللي هي العجينة السحرية او ايبوبون. المادة دي متوفرة في محلات كماليات السيارات، ومتوفرة برضو في محلات الحدايد والبويات. طبعا بقفل الريداتير كويس جدا عشان ما يكونش فيه تسريب مية اثناء شغلي، لان لو المية وقعت على العجينة بتحاول يعني بتضعف من قوة العجينة.
وبعد كده بتلبس جوانتي عشان العجينة بس ما تمسكش في ايديك وانت شغال. بنبدأ ناخد جزء. اهم شيء في الموضوع يا جماعة انك لازم تحاول تخلط العجينة كويس جدا ببعضها، ان شاء الله لو هتاخد معاك يعني دقيقة او اكتر من دقيقة، لان هنا الميزة لما بتخلط العجينة كويس جدا بيبقى المفعول بتاعها او قوتها بتبقى صلبة جدا. وبعد ما خلطناها كويس جدا زي ما انتم شايفين، هتبدأ في الفتحات ما بين الريشة وما بين الريشة، تحاول تضغط وانت بتلحم، يعني ضغط، اهم حاجة تكون ايدك ضغطة على العجينة عشان تمسك كويس جدا وتمنع اي تسريب موجود. ويكون عندك صبر برضو وانت شغال عشان النتيجة تكون معاك نتيجة كويسة جدا. شايفين انا بضغط ازاي على العجينة؟ طبعا انا بسيبها تجف لمدة ساعتين، ولو اكتر من كده يكون افضل. طبعا زي ما انتم شايفين بعد ما جفت انا بحاول اصنفر مكانها عشان ما يكونش فيها تعييج عالي وواطي، بس تكون الريداتير يكون مستوي. انا عايز اقول لكم المادة بقت صلبة بشكل اقوى من العلبة نفسها، يعني العلبة هي المادة بقت اقوى منها. صدقوني انا بتكلم فعلا بحقيقة، ده حقيقة. شايفين؟ جربوا بس المادة دي ان شاء الله، وبإذن الله مش هتشوفوا تسريب نهائي. طبعا بعد كده عملية التقفيل اسهل ما يمكن. بتبدأ تنزل الريداتير في مكانه او على قاعدتين البلاستيك بتوعه، وبعد كده بتبدأ تربط الريداتير من اعلى زي ما انت شايف. طبعا انا بجيب زيت وبحطه على الماسورة، المكان البلاستيك اللي في العلبة اللي بتدخل فيه ماسورة الشجرة، واللي هنا برضو المكان ده التاني اللي بتبقى طالعة منه الماسورة الخاصة بالكوعة. ليه بحط انا الزيت ده؟ عشان لما تيجي بعد كده تفك المواسير تكون سهلة معاك، لان احيانا لما بتيجي تفك المواسير او تيجي تركبها بيكون فيها صعوبة جدا، وساعات بتقطع او بتتسبب في مشاكل في الكاوتش او في الخراطيم البلاستيك. طبعا بعد كده بتركب المراوح بتاعتك. طبعا حضراتكم شفت الفيديو، المادة دي اكتر ما اقول عليها فعلا، لان انا مجربها قبل كده في لحام الشكمان. المادة دي فعلا جبارة. في مادتين بيتخلطوا على بعض، انا ما بفضلش المادتين دول لان قوتهم مش بقوة المادة اللي انا بقول لكم عليها دي، لان المادة دي فعلا اقل ما يقال عليها انها مادة يعني صلبة بشكل فعلا كانها هي والحديد واحد. والمادة دي انت ممكن تستخدمها في بعض الامور، لو انت عندك مثلا تسريب في طبة من طبب المية وانت على سفر او كده، ممكن تفضي دورة المية وتبدأ تلحم بالمادة دي وتسيبها لمدة ساعة او ساعتين وتمشي بعد كده، والمادة دي ان شاء الله هتمنع التسريب عندك نهائي. اهم شيء في موضوع اللحام بالمادة دي او بالعجينة السحرية دي انك تسيب المادة دي تنشف لمدة ساعة او ساعتين، ولو انت سبتها مدة اطول من كده ده هيكون افضل ليك، لان المادة بتشتد وبتزداد صلابة. وميزة المادة دي ان هي مع السخونة ومع الحرارة بتزداد صلابة اقوى من الاول. ولو انتم شايفين المحتويات اللي انا بقدمها لكم مفيدة، يا ريت ما تنسوش الاشتراك وتفعلوا جرس التنبيهات عشان توصلكم الفيديوهات الجديدة اول باول، ونتقابل ان شاء الله في فيديوهات افضل وافضل. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.